يلا نضحك يلا نرنم ضحكة وترنيمة، يلا نلعب يلا نصلي جديدة وقديمة، نتعلم منها محبة الله وكل الناس، منصلي معكم من كل قلبنا بكل إحساس. ضحكي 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 وترنيمة، ضحكي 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 وترنيمة. مرحبا أحباء الأطفال، وأهلا وسهلا فيكم في أول لقاء من ضحكة وترنيمة عشان نفرح ونتعلم ترانيم حلوة ومفيدة ومعانيها كبيرة. بس قبل ما أبلش العزف والترنيم بدي أعرفكم على أصحابي اللي راح يساعدوني في الترنيم، أمير وأميرة والعصفور فرفور. خلونا نتعرف عليهم. مرحبا أمير وأميرة. مرحبا. أهلا أهلا. كيف حالكم؟ مبسوطين. أنا مبسوط كثير كثير كثير. طب ممتاز يا أمير. وينك فرفور؟ فرفور فرفور. هايني. كيف حالك؟ أنا منيح. مبسوط؟ جاهزين عشان نعلم أحبائنا الأطفال الترنيمة اللي علمتكم إياها امبارح؟ جاهزين جاهزين. بس ذكرنا فيها. اسمها سمعت الديك بينده. طب شو نتعلم من هالترنيمة؟ شو نتعلم منها؟ نتعلم منها يا أصدقائي ويا أحباء الأطفال إنه الله يعتني وبيدير باله على كل الناس، على الكبير والصغير، على الجماد وعلى النبات وعلى الطيور، على كل إشي. واو كثير حلو. يلا يلا نرنم. يلا يلا. طيب هلا شوفوا شو بدنا نسوي. بدي أعزف أول عدد، بدنا نرتلها شوي شوي، بعدين مع أحبائنا الأطفال راح يشاركونا وشوي أسرع، okay؟ جاهزين؟ يلا. جاهزين. سمعت الديك بينده بالصبح بصوت مسموع، بيقول كوكو كوكو كوكو، أشكرك يا يسوع، أشكرك يا يسوع. والقطة تقول أنا باكل وبفكر بالمسيح، نو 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 نو، اجعلني أستريح، اجعلني أستريح. والعنزة الصغيرة بتغني بالبستان، ما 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 ما، أشكرك يا حنان، أشكرك يا حنان. والكلب بيحرس بيتنا لكن واقف بيهو هو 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 هو، الرب حارسنا هو، الرب حارسنا هو. والعصفورة اللي طايرة تسمعها بتقول ايه؟ بتقول سو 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 سو، خير ربي قد ايه، خير ربي قد ايه. طب قوموا بينا نصلي علشان نشكر يسوع، هو بيرعانا تملي، نشكرك يا يسوع، نشكرك يا يسوع. برافو برافو، يعني حافظينها، برافو. طيب هلا بدنا مع احبائنا الاطفال يشاركونا بالترنيم، رح نسويها شوي صغيرة اسرع، okay؟ يلا يلا. جاهزين؟ جاهزين، يلا. 1 2 3. سمعت الديك بينده بالصبح بصوت مسموع، بيقول كوكو كوكو كوكو، أشكرك يا يسوع، أشكرك يا يسوع. والقطة تقول أنا باكل وبفكر بالمسيح، نو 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 نو، اجعلني أستريح، اجعلني أستريح. والعنزة الصغيرة بتغني بالبستان، ما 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 ما، أشكرك يا حنان، أشكرك يا حنان. والكلب بيحرس بيتنا لكن واقف بيهو هو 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 هو، الرب حارسنا هو، الرب حارسنا هو. والعصفورة اللي طايرة تسمعها بتقول ايه؟ بتقول سو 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 سو، خير ربي قد ايه، خير ربي قد ايه. طب قوموا بينا نصلي علشان نشكر يسوع، هو بيرعانا تملي، نشكرك يا يسوع، نشكرك يا يسوع. برافو أحبائي الأطفال، برافو يا أصدقائي. هلا بس بذكركم كمان مرة إنه الله بيعتني بينا، الله بيدير باله على الإنسان والحيوان والجماد، على الكبير والصغير، الله بيدير باله على الجميع. هلا يا أصدقائي صار لازم نودع أحبائنا الأطفال. ليش ليش؟ أيوة يا جبرائيل خلينا كمان شوي، كمان شوي. خلص وقتنا، بس بوعدكم المرة الجاية أحبائي الأطفال بترنيمة جديدة. ماشي؟ طيب، طيب. خلينا نقول لهم bye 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 أصدقائي. نشوفكم.